صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج ما نراه بضعفنا كبير وهو برحمتك صغير، ولا تعلق قلوبنا بما ليس لنا، واجعل لنا فيما نحب نصيبا. اللهم فرج ما نراه بضعفنا كبير وهو برحمتك صغير، ولا تعلق قلوبنا بما ليس لنا، واجعل لنا فيما نحب نصيبا. اللهم فرج ما نراه بضعفنا كبير وهو برحمتك صغير، ولا تعلق قلوبنا بما ليس لنا، واجعل لنا فيما نحب نصيبا. اللهم فرج ما نراه بضعفنا كبير وهو برحمتك صغير، ولا تعلق قلوبنا بما ليس لنا، واجعل لنا فيما نحب نصيبا. اللهم فرج ما نراه بضعفنا كبير وهو برحمتك صغير، ولا تعلق قلوبنا بما ليس لنا، واجعل لنا فيما نحب نصيبا. اللهم فرج ما نراه بضعفنا كبير وهو برحمتك صغير، ولا تعلق قلوبنا بما ليس لنا، واجعل لنا فيما نحب نصيبا. اللهم فرج ما نراه بضعفنا كبير وهو برحمتك صغير، ولا تعلق قلوبنا بما ليس لنا، واجعل لنا فيما نحب نصيبا. اللهم فرج ما نراه بضعفنا كبير وهو برحمتك صغير، ولا تعلق قلوبنا بما ليس لنا، واجعل لنا فيما نحب نصيبا. اللهم فرج ما نراه بضعفنا كبير وهو برحمتك صغير، ولا تعلق قلوبنا بما ليس لنا، واجعل لنا فيما نحب نصيبا. اللهم فرج ما نراه بضعفنا كبير وهو برحمتك صغير،
ولا تعلق قلوبنا بما ليس لنا واجعل لنا فيما نحب نصيبا اللهم فرج ما نراه بضعفنا كبير وهو برحمتك صغير ولا تعلق قلوبنا بما ليس لنا واجعل لنا فيما نحب نصيبا اللهم فرج ما نراه بضعفنا كبير وهو برحمتك صغير ولا تعلق قلوبنا بما ليس لنا واجعل لنا فيما نحب نصيبا اللهم فرج ما نراه بضعفنا كبير وهو برحمتك صغير ولا تعلق قلوبنا بما ليس لنا واجعل لنا فيما نحب نصيبا اللهم فرج ما نراه بضعفنا كبير وهو برحمتك صغير ولا تعلق قلوبنا بما ليس لنا واجعل لنا فيما نحب نصيبا اللهم فرج ما نراه بضعفنا كبير وهو برحمتك صغير ولا تعلق قلوبنا بما ليس لنا واجعل لنا فيما نحب نصيبا اللهم فرج ما نراه بضعفنا كبير وهو برحمتك صغير ولا تعلق قلوبنا بما ليس لنا واجعل لنا فيما نحب نصيبا اللهم فرج ما نراه بضعفنا كبير وهو برحمتك صغير ولا تعلق قلوبنا بما ليس لنا واجعل لنا فيما نحب نصيبا اللهم فرج ما نراه بضعفنا كبير وهو برحمتك صغير ولا تعلق قلوبنا بما ليس لنا واجعل لنا فيما نحب نصيبا اللهم فرج ما نراه بضعفنا كبير وهو برحمتك صغير ولا تعلق قلوبنا بما ليس لنا واجعل لنا فيما نحب نصيبا اللهم فرج ما نراه بضعفنا كبير
وهو برحمتك صغير. ولا تعلق قلوبنا بما ليس لنا، واجعل لنا فيما نحب نصيبا.